تلهمه يعني. ايش بعد اقول؟ تلهمه يعني انا تجذبه. لا تلهمه يعني تصير عنده فكره عن عشان يكون تسبب في لوحه، في رسمه، في استاذ احمد اي سؤال هذا عشان انا كاتبهم. الثالث الرابع. عشان هو يكون يعني عارف السؤال يعني، بس مو عشان شيء. الرابع اقراها مثل ما هي. هل يمكن للذكرى ان تلهم بكاريكاتير حزين؟ لا مو حزين، غيرتها الكاريكاتير مثل اللوحه التشكيليه. اقرا انت مثل ما هو، اقرا بس. واضحه بالنسبه لك؟ يعني هل يعني اجذب القارئ قصدك للوحتي اكثر من هل تولد لوحه بسبب مثلا انا قصدي نصيغها بطريقه ثانيه بسبب الذكرى، من وحي الذكرى؟ لا هو تشكيلي غير. احنا انا شو اقول؟ طرح قضايا وحلها. حلو. انا شو اقول؟ انا اقول هل ممكن الكاريكاتير ان يرسم من وحي الذكرى مثل التشكيلي؟ هذا السؤال. قل لا. نعم. لا هذه مو بس لا راح لازم تبين للناس ان هذا مجال ثاني. حبيبي سؤالي واضح، اطرحوه مثل ما هو. اوكي. اطرحوه مثل ما هو. وصلت وانا مسؤول عنه. اجابتكم اسئله نفس الشيء بس اطرحها بطريقه صحيحه. يعني ممكن نقول هل يمكن للذكرى ان تلهم؟ هل يمكن للذكرى ان تلهم مثل ما هو؟ اقرا مثل ما هو يا ابو خالد. ان تلهم بكاريكاتير؟ ان تلهم. اوكي. او تلهمك، مو مشكله بما دامك قدامك. ان تلهمك. زين. اوكي واضح. انا ابي المستمع يعرف انه في فرق. وصلت. خليه يعرف انه في فرق. يصدق لي كل التصوير هذا. طيب عبد الله، يعني هل يمكن للذكرى ان تلهمك بكاريكاتير مثل اللوحه التشكيليه؟ أمانة هو فن الكاريكاتير فن مجاله يعني غير عن التشكيلي بتاتا. يعني التشكيلي موضوع ثاني. نعم. احنا الرسامين الكاريكاتير نعتمد على عنصر المفاجأة، على كذا محور لطرح الرسمة بالشكل الصحيح. ومن أهم هذه المحاور اللي هو عنصر المفاجأة، الأكشن. يعني القارئ من يشوف الرسمة على طول يبتسم. هي لازم. وهذا راس المال عندنا. طرح الأكشن في الرسمة. وطبعا ما نستغني عن الفكرة وعن طريقة الرسم لأنه هو المخرج وهو المعد وهو الممثل باللوحة هذه. فلكي توصل الرسمة وهي المعبرة عن بالضبط. الفكرة اللي تبي توصل. هي المعبرة تكون لكن التشكيلي يعني هي مناظر طبيعية وفنون أخرى. احنا مدرسة الكاريكاتير تختلف اختلاف كل يعني. طيب. بس اسم الرسم واسم الفن هذا طبعا ما نختلف. طيب ابو عبد الله، في اي عمر انت حسيت انك انت عندك ميول انك تكون فنان كاريكاتير؟ والله شوفوا كانت البداية أمانة في 89 88. كانت بدايتي في المرحلة المتوسطة. زين. فكان مدرس التربية الفنية أمانة في ذاك الوقت، الله يمسي عليه بالخير، كان حي والله يرحمه، كان متوفي. يمكن أقطع كلامك بالخير. يعني بالضرورة لازم يكون فنان كاريكاتير رسام؟ بالضرورة لا، لأن أساس الكاريكاتير رسمه. الرسمة عاد هي تتكون من كذا محور. نعم. محور الفكرة، محور الأكشن، محور تفاجأ العنصر المفاجأة عند القارئ. فالأستاذ أحمد هو مصري الجنسية، وذاك الوقت هو اللي شاف رسوماتي كنت بالخمس دقائق بين الحصتين. نعم. كنا مشاغبين يعني أكثر من اللازم، شباب صغار ومراهقين قبل كل شياطين. شياطين شيطانة زايدة. فكان الموضوع بين الحصتين ما نقعد راحة يعني لازم في صوت عالي. وكان ناظر الوكيل ومشرف الجناح يمر علينا، وين حمد اكيد هو اللي راسم له رسمه وصارت ضجه. فكنت ارسم الشخصيات الكرتونيه قبل مال فلونه
اللي نطالعها قبل قبل، ايام إيه. قبل كلنديزر الامور هذه كنت ارسمها قبل ما في قلم، كانت سبوره وطباشير. طباشير. فالطباشير هذا فكنت ارسم الشخصيات بطريقه ساخره. شافها مره من المرات الاستاذ احمد التربيه الفنيه. نعم. وين حمد؟ وين حمد؟ حمد قدامك تفضل. قلت له امرني. قال لي انت ليش كله بين الحصتين دائما هذه سالفته؟ ليه متى يعني؟ قال انا باخذك معاي مره ثانيه بعد خلاص انت شغلك بالمرسم.